هذاك اليوم ومن اول مرة اينر يبوزي المرتو كموديل كفيمينين موديل. القصة دي حقيقية وتعمل عليها فيلم اسمه The Danish Girl. عسلامة، نحب ندخل في صلب الموضوع بما انه فيديو اليوم حساس شوي يعني شوي. اليوم مش نحكي في موضوع غريب ولا تابو في مجتمعاتنا، مش نحكي لكم على اول متحول جنسي في التاريخ من راجل اسمه اينر الى متحولة اسمها ليلي. هل مش نحكيو على الموضوع هذا من منظور علمي؟ لا، بما انه القناة هذه مش قناة علمية. هل مش نحكيو على الموضوع هذا من منظور ديني؟ كيف لا، بما انه القناة هذه ماهيش قناة دينية ولا حتى الموضوع هذا اصلا مرفوض في اغلب الديانات حسب علمي. حكاية اليوم الصراحة باش تكون انترستينج بما انه فيها زوز رسامين and yes، وين ما يحضروا الرسامين يحضروا المشاكل. وفي نفس الوقت كان لاحظتوا انه حاطين ادوات الرسم وباش يكون في اخر الفيديو هذا فما لوحة. الحكاية بدات بين اثنين رسامين عادية كابل يحبوا بعضهم. Try harder. Anyway, what are you doing in today? I thought you had finished last week. I wanted to check on the painting of the backdrop for the storm. السيد اسمه اينر، هو دانش بينتر من مواليد 1882 وهو يرسم كل ما هو لاندسكيبس وهكا مناظر طبيعية. يعني باي فما حاجة أغلبية الناس ما تعرفهاش، إنه مش كل الرسامين يرسموا كل شيء. يعني مثلا زوجته اسمها جردة، اسم غريب اوكي، جردة، وزوجته جردة واللي هي زادة رسامة من مواليد 1886 ترسم بورتريتس وترسم هكا حاجات اكثر في الفاشن وفيمينين. يعني فما كل رسام والحاجة اللي يحبها ولا الحاجة اللي هو مختص فيها. الاثنين الرسامين الكتاكيت هذم عرسوا او تزوجوا سنة 1904 وفي عمر صغير. يعني هو عمره I think سنة حسب حساباتي 21 22 وهي 19. الاثنين مازالوا في بدايات مسيرتهم ويتعاندوا شكون باش يكون اسم قبل الثاني وعايشين قصة حب لطيفة، عصافير الحب والفن كيوت واو. في بداياتهم كانوا رسمات اينر ولا اينر مش عارفة كيفاش منطق اسمه عليهم اقبال اكثر من رسمات زوجته، وهي كانت تخدم مينلي مع المجازينز والفاشن، ترسم لهم الكافرز والحاجات هذم. بما انه في مجتمع الدنمارك ولا في الارت كوميونيتي وقتها ما فماش اقبال برشا على كل ما هو انثوي والفن هذا. وفي يوم من الايام وكالعادة كل ما تبدأ جملة وفي يوم من الأيام عارفوا إنه فما كارثة. في يوم من الأيام فما موديل، بما إنه جردة كل ما ترسم بورتريت بتاع فيمينين ولا حوايج تجيب موديلز يلبسوا لبسة هكا ويعملوا بوزز ليها. ففي يوم من الأيام الموديل متاعها ما جاتش وكانت لازم تعمل الرسمة هذه. فالحل من الحلول إنها تطلب من زوجها يلبس الروبة ويلبس التالون ويعمل بوزز كأنه امرأة. بالطبيعة هو ملول رفض، قالها امرأة وات اي معناش رجال يعملوا الحاجات هذو. وبعد ما اصرت عليه اقبل بما انه واي نوت، يعني مرته يحبها مش بيقولها ليه، رسمة وتمشي على روحها. واينر لبس الروبة لبس تماق وبدا يعمل في البوزز وغاديكا وين صار السيد اينر يلقى راحته في الحوايج الأنثوية. يحكي كيفاش عجبه ملمس الروب المساك كيفاش صافت. بما انه في الفيديوهات اللي قبل قلتولي باكي انك تحكي لنا على القصة وترسم اتس جود، اما في نفس الوقت تفسرنا الادوات. المهم حاليا نستعمل في فيبر كاستل، الناس الكل تعرفهم، فما اكثر من انواع من الاقلام هذم. اما نستعمل في الاكواريل. الالوان هذوما ممكن ترسموا وبعد تعديوا عليهم بالماء ويعطيوا افكت كانهم الوان مائيه، فهمتوا الفكره؟ فالمرحله الاولى متاع سكتشنج اي ثينك باش تاخذ وقت بما انه الرسمه شويه كبيره. القصه هذه حقيقيه وتعمل عليها فيلم اسمه The Danish Girl، والفيلم هذا الصراحه من احلى ما شفت عينيا. الالوان اللي استعملوها، الباليت اللي مستعمله في الفيلم هذا، طريقه التصوير. انا مانيش فيلم ميكر اما نجم نشوف السيمتري ولا شنو اسمه التوازي اي بارت من الفيلم. اذا تعمل ستوب باش تشوف بالانس في الايمج، يعني تحس كل لقطات الفيلم كل فريمز من الفيلم كانهم لوحات. فالحاجه دي كانت واو، متعه للعين وانت تتفرج.
I highly recommend انكم تشوفوا هالفيلم. ومن هذاك اليوم ومن اول مرة اينر يبوزي المرتو كموديل كفيمينين موديل ولا الفيفورت موديل الجيردا، ولات كل مرة تعمل له ميك اب، تلبسه لبسات وتعمل بيه لوحات ياسر سبيشل. وهو صراحة عاجبه الموضوع، يعني هو ما قالش ليه ما عنديش ماسترس وباش نستعمل اللوحة هذه. قلت لكم السيد عايش معها اللحظة وعجبته الحكاية. الكارثة لهنا انه مع مرور الوقت السيد اينر ما كانش فقط متقبل الموضوع وإتس أوكي، بل كان مستمتع بالسيتويشن بطريقة غير عادية. يعني مع مرور الأيام ولا عاجبه الملمس متاع الحوايج، ولا عاجبه the fact إنه هو طفلة، إنه هو أنثوي بالأغلب. ومن ناحية أخرى لوحات جيردا ولاو عاملين ضجة، مش ضجة أما ولاو عليهم إقبال، وعليهم إقبال بما أنه فيهم حاجة غريبة. يعني تحس أنه فما ملامح ذكورية ما هي ترسم في امرأة، والمرأة هذه ميستيريس غامضة ما يعرفها حد. وجيردا تعرضت للرفض التام بعد ما اكتشف مجتمع الدنمارك اللي هي ترسم في راجل في شكل امرأة. باش نستعمل لهنا الباليت اللي هي متاع فان جوخ اللي هي كيف اكواريل. يعني في الفترة هذه صاروا حاجتين سيئين للكابل هذو. اولا رسومات جيردا تعرضوا للرفض بعد ما عملوا ضجة، اما تعرضوا للرفض من مجتمع الدنمارك اضطروا انهم يسافروا لباريس. في باريس غادي كانوا يستقبلوهم. والحاجة السيئة الثانية انه اينر شوية بدا يحس انه فما شخصية ثانية فيه، والشخصية هذه سماها ليلي. يعني بدا يحس انه هو عايش بشخصيتين، ومع مرور الزمان بدا يقول انه شخصية ليلي هي طاغية وانه يرتاح اكثر في الملابس الانثوية. المهم الثنائي السعيد هذا انتقلوا لباريس عام 1912 وين الفن متاع جيردا شاف نجاح كبير، وين زاد اينر ينجم يعيش بشخصية انثوية 24 من غير ما يتعرض المشاكل. ولكن هذا ما يمنعش انه جيردا كانت حاسة بالذنب وبالمسؤولية انها كانت تسبب نوعا ما في خلق الشخصية ذي في زوجها اللي هي شخصية ليلي. اما من ناحية اخرى مسيرتها المهنية قاعدة تكبر، ولات حتى تخدم مع اشهر المجلات في باريس، منهم لافي باريزيان، لوري الى بايونيت، وحتى ربحت ميداليات متنوعة في أشهر المعارض غاديكا. الرسمة كيف تبدأ كبيرة للدرجة هذه وانتي ترسم ما تبداش تحس انك تعمل في تقدم، تحس بالإحباط. الحالة متاع اينر تمشي وتتدهور بما انه هو مش فاهم ايش قاعد يصير معاه. مشى لأكثر من طبيب، اما الحالة متاعه كانت جديدة في الوقت هذاك، وحتى طبيب ما تعرض على الحالة هذه فكان يتعرض للرفض، وكل طبيب يقول له مش في مقدوري اني نساعدك. الى ان في اواخر 1920 اينر سمع بدراسات قاعدة تصير في جرماني على قضية التحول الجنسي، وسمع انه من الممكن انه يعمل عملية ويتحول من رجل الى امرأة. بالطبيعة في الوقت ذاك الحاجة هذه مجرد دراسات وما تجربتش على حتى إنسان، لكن اينر قرر انه يعمل العملية هذه. يعني بالرغم انه النتيجة مش معروفة، بالرغم انه الحاجة هذه ما تجربتش قبل، يعني كأنه هو باش يكون اول، يعني مش كأنه هو باش يكون اول تجربة واول شخص في التاريخ يقوم بالعملية. العملية صارت عام 1930 وما قامش بعملية واحدة، قام تقريبا ب5 عمليات باش تحول من رجل إلى متحولة جنسيا أو مرأة اسمها ليلي. ال5 عمليات هذم نجحوا، ولهنا ما تعرضش للرفض من المجتمع فقط، بل تعرض للرفض حتى من أصحابه، خاصة يعني أصحابه الأولاد، واتهموه إنه قتل صديقهم اينر، وما كانوش متقبلين من شخصية ليلي هذه. والغريب في الموضوع إنه جيردا إلى هذه اللحظة مازالت she is supporting، قول زوجها she is supporting ليلي ولا اينر ولا whatever. ليلي بعد ما فاقت من العملية وبعد ما اقتنعت انه هي مرأة، ولت رافضة لأي ميموري ولا أي ذكرى تفكرها بحياتها سابقة كراجل. يعني بعدت على الرسم، تخلت على كل حاجة تربطها بحياتها كسيدة كرجل. خليني نكمل الجزء هذا من اللوحة باش نحكي لكم على نهاية الشخصية هذه ولا نهاية الكابل، بما انه حياتهم ما وفاتش بطريقة جميلة. لازمني نعترف انه قاعدة نفشل في فشل ذريع في هذه اللوحة.
حاليا في قصتنا ليلي حققت الحلم بتاعها انها تحس انها امرأة، في نفس الوقت جوردا حاسة بالذنب اما لازمها تسبورتي زوجها السابق ولا صديقتها الجديدة، المهم مش عارفة طبيعة العلاقة الغريبة. في نفس الوقت الحاجة اللي تصدم انه ليلي ما اكتفتش بالقدر هذا، بل عملت عملية بعد مرور 14 شهر من عيشتها كليلي كامرأة، تلبس كامرأة، تتصرف كامرأة، جسمها حاسته كامرأة. لهنا وين ليلي ما اكتفتش بالقدر هذا وعملت العملية اللي اصلا ما حكتش الجورد عليها، انه حاولت تعمل عملية زرع رحم. والهدف من العملية هذه انه امكانية تجيب اطفال وتحس حتى انها ام، ولكن العملية هذه كانت معقدة اكثر من اللازم وما كانتش ممكنة، وكانت هذه العملية اللي تسبب بوفاة ليلي. How have I ever deserved such love? Last night, I had the most beautiful dream. يعني في 14 شهر هذوكما هي عاشت واخيرا بالشخصية اللي تحب تعيش بها، يعني حست بالوجود متاعها بالرغم انه كانت نهايتها حزينة. بالنسبة لها هي كانت فرحانة بالعيشة متاعها. ويا على مر السنين جوردا تعرفت على شخص تاني اللي هو بهلي ارت ديلر من ايطاليا، وطلقت منه بما انه علاقتهم ما نجحتش وصرف لها كل السيفينجز متاعها وافلست للاسف. كملت حياتها تبيع في بوست كاردز مرسومين باليد، وفي الاخر ماتت هي زاده بعد تقريبا 9 سنين من موت ليلي، اي عام 1940، بعد ما ولات الكوليك وتشرب برشا. فالاثنين نهايتهم حزينه صراحة، واي ثينك حتى من حياتهم بالرغم انه فيها شوية نجاحات وبرغم انه فما قصة حب، اما نحس انه حياتهم الاثنين زاد حزينة. اللوحة اللي انا حاليا فصلت فيها فصل ذريع مش نحاول نكملها وحدي، مش نحاول نزيد عليها التفاصيل. انا مانيش متعودة على الالوان المائية، واصلا اللوحة هذه تقريبا ثالث مرة نستعملها، فاذا عندكم نصايح خلوهم لي في الكومنت. شوفوا الفيلم وخليولي كومنتس كان عجبكم الفيديو، اعملوا لي لايك and support me. قريب باش نوصل 1 مليون شباب، so subscribe please. المهم thank you so much وباي.